مشروع قانون رقم 69/16 يقضي بتتميم المادة 4 من القانون رقم 39/08 المتعلق بمدونة الحقوق. الكلمة للسيد الوزير. شكرا سيد الرئيس. شكرا سيد الرئيس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، باعتزاز كبير أحضر أشغال هذه الجلسة العامة المخصصة للتصويت في مجلسكم الموقر هذا على مشروع قانون 69/16 بتتميم المادة 4 من القانون رقم 39/08 المتعلق بمدونة الحقوق العينية. لقد وجه جلالة الملك رسالة سامية إلى وزير العدل والحريات بتاريخ 30 دجنبر 2016 بشأن التصدي الفوري والحازم لأفعال الاستيلاء على عقارات الغير، حيث ورد في الرسالة الملكية ما يلي: ووعيا من جلالتنا الشريفة بخطورة هذه الظاهرة وبما تشكله من مساس جسيم بحق الملكية الذي يضمنه دستور المملكة، فإننا نأمركم بالانكباب الفوري على هذا الملف ووضع خطة عمل عاجلة للتصدي للظاهرة والقضاء عليها والسهر على تنفيذها، شاملة لتدابير تؤمن الإعمال الحازم للمساطر القانونية والقضائية في مواجهة المتورطين فيها، وإجراءات وقائية مبتكرة تضمن معالجة أي قصور قانوني أو مسطري من شأنه أن يشكل ثغرات تساعد على استمرارها. انتهى مقتطف الرسالة الملكية السامية. تأتي هذه الرسالة الملكية بعدما أصبحت إشكالية الاستيلاء على عقارات الغير على جانب كبير من الخطورة، وتستأثر باهتمام الرأي العام وتسيء إلى نظام الملكية العقارية ببلادنا، فضلا عما تلحقه من ضرر بحقوق الغير، مما يقتضي تبني مقاربة وقائية بالدرجة الأولى بغية إيجاد الحلول الناجعة للمحافظة على الممتلكات وتحقيق الأمن العقاري والتعاقدي باعتباره شرطا أساسيا للتنمية وتشجيع الاستثمار. السيد الرئيس المحترم، السيدات والسادة النواب المحترمون، لقد تشكلت في هذا الإطار بوزارة العدل لجنة تضم ممثلين عن مجموعة من القطاعات الحكومية المعنية بالموضوع إلى جانب المهن القانونية والقضائية، عقدت عدة اجتماعات لتدارس هذا الموضوع والانكباب على وضع خطة عمل للتصدي لأعمال الاستيلاء على عقارات الغير. وقد تبين من خلال التشخيص والدراسة التي تمت أن من بين أهم الأسباب التي تساعد على الاستيلاء على عقارات الغير عدم حضور الملاك وحضور وكلاء عنهم بموجب وكالات منجزة بعقد غير رسمي مبرمة سواء بالمغرب أو الخارج، يتبين فيما بعد أنها مزورة. فتم الاهتداء إلى اقتراح تعديل للمادة 4 من القانون 39/08 المتعلق بمدونة الحقوق العينية الصادر بتنفيذه الظهير الشريف 1/11/178 في 25 من ذي الحجة 1432 22 نوفمبر 2011 لإدخال الوكالة ضمن الوثائق الواجب تحريرها بعقد رسمي أو من طرف محام مؤهل لذلك، وذلك لوضع حد لحالات تزوير الوكالات وما قد يترتب عنها من آثار وخيمة. وهكذا وفي إطار الجهود الرامية إلى تعزيز الأمن التوثيقي والتعاقدي وإلى حماية الحقوق وتحسين الحريات وتحسين الممتلكات وتفادي مضاعفات ما قد يترتب عن استمرار الوضع الحالي من مشاكل، يأتي مشروع تعديل المادة 4 من مدونة الحقوق العينية. تلكم السيدات والسادة النواب المحترمون مبررات ومقاصد مشروع هذا القانون، واسمحوا لي في الختام أن أجدد شكري وامتناني لمجلسكم الموقر ومن خلاله لأعضاء لجنة العدل والتشريع وحقوق الإنسان على التفاعل الإيجابي مع مشروع هذا القانون، وهو ما اتضح جليا من خلال التصويت عليه بالإجماع أمام اللجنة المذكورة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيد الوزير.